الذي أرشدنا إلى طريق الحق والهداية وأنجانا بفضله من سبل الباطل والغواية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا عباد الله، ما أعظم منة الكريم المنان حين يحبب إلى عبده الإيمان ويزينه في قلبه ويبغض إليه الكفر والفسوق والعصيان. يقول الله تعالى: واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. والذين فقدوا صفة هؤلاء المؤمنين وحادوا عن سبيل الراشدين قد ضلوا وما كانوا مهتدين. فمن لم يؤمن بالله حق الإيمان فليس براشد، ومن لم يستجب للحق ويذعن لربه واتبع هواه فليس براشد، ومن كذب بآيات الله وأعرض عنها فليس براشد، ومن عاد الرسول وخالف منهجه من بعد ما اتضح له الحق فليس براشد، ومن استكبر في الأرض بغير الحق فليس براشد، ومن آثر الحياة الدنيا وزينتها وسعى لها وغفل عن الآخرة وترك العمل لها فليس براشد. أيها المسلمون، لنستشعر شدة حاجتنا وعظم ضرورتنا وشدة افتقارنا إلى ربنا، وأنه سبحانه هو الذي هدانا إلى طريق الحق واجتبانا، ونحن بحاجة إلى أن يصلح الله شأننا كله ويثبتنا على الدين، لا غنى لنا عن ذلك طرفة عين. فنحن ندعوه دائما في الصلاة وغيرها: اهدنا الصراط المستقيم. هذا وصلوا وسلموا عباد الله على الهادي البشري والسراج المنير كما امركم بذلك العليم الخبير. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الكفر والكافرين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك والمرابطين على الثغور وحماة الحدود، واجعل بلدنا هذا آمنا رخاء وسعة وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في الأوطان والدور، وأصلح الأئمة وولاة الأمور. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال يا حي يا قيوم. اللهم وفقه ولي عهده بهداك وتقواك. اللهم أنجِ المستضعفين من المؤمنين في فلسطين وفي كل مكان. اللهم اشف مرضاهم وعاف مبتلاهم واحقن دماءهم وارحم موتاهم وتقبل في الشهداء قتلاهم. اللهم اغنهم من جوع وامنهم من خوف. اللهم فرج همهم واكشف كربهم وارحم ضعفهم واجبر كسرهم واربط على قلوبهم وانزل السكينة عليهم. اللهم انصرهم ومكن لهم واجعل دائرة السوء على من بغى عليهم، واشدد وطأتك على من آذاهم وتسلط عليهم يا سميع الدعاء. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شر أنفسنا، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين.